السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا مزيان بخير. فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساونيش البنات من الدعم ديالكم، les likes وبارطاجيو القناة باش تعم الفائده. فيديو جديد اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الكاطو ديال المناسبه، ديال anniversaire، ديال مهم ديال اي مناسبة هكا تصايبيه في دارك مع وليداتك في ال bonne année، في هذا اللي كيحتفل به. المهم البنات، هنايا انايا كنوجد فيه حيت عندي العيد ميلاد. كنت درت العيد ميلاد ديالي انا والزوج ديالي حيت زايدين في نفس الشهر، ودرناه يعني درتو في النهار ديال العيد ميلاد ديالي انا وصافي. هنايا وجدت، يعني بديت بداكشي اللي غيشد ليا الوقت واللي غنكون محتاجاه. خديت الكراميل beurre salé، درتو هو الاول. المهم السنيده حتى دابت، من بعد ضفت واحد القريصه ديال الملح وزبده، راني فايته مشاركة معكم. وهداك اللوز راني كنت déjà محمراه، ومن بعد يعني عسلته وخليته هكا في papier cuisson، درت ليه بحال هكا وحطيته حتى كرم، ومن بعد هذا نهرمشو. هنايا الجينواز غناخذ 6 ديال البياض ديال البيض و6 ديال الصفار ديال البيض، يعني 6 البيضات في المجموع. غادي ناخذ 180 غرام ديال السنيده، غنطلع البياض ديال البيض بوحدو، من بعد نضيف الصفار. المهم ممكن تزيدوا حتى ال vanille الا كنتو بغيتو ال vanille. صافي غادي نطلع مزيان، من بعد نضيف داك الصفار ديال البيض، ومن بعد غادي نحتاج واحد 160 غرام ديال الدقيق وواحد 20 غرام ديال الكاكاو، المجموع 180 غرام ديال الدقيق. الا كنتو باغيين ديروها بيضاء ديروا 180 غرام كامله، الا كنتو باغيين ديروا شوكولا ديروا الكاكاو 20 غرام و 160 غرام ديال الدقيق. هنا خديت واحد 100 ml ديال الحليب، هذا الكريم كريمة ديال الحلوى. هاد هالطه ماشي واو ولكن يعني عادية صراحه. اللي الاولى اللي déjà درت معكم في la bûche جات خطيرة، هذيك مذاق ديالها واعر بزاف صراحه، وهذيك كانت جابتها لي ماما من برا، وما عرفتش واش كاينه، انا فايته شايفاها عيني، ما عرفتش واش في كارفور. الا لقيتها في كارفور غنصورها لكم. المهم انا خدمت غير بهاد هالطه، هذه فيها نص كيلو، خدمت بها الكاطو كامل يعني كفاتني. وهنايا خديت ال chocolat riche بالحليب، غادي ندوبو في هذاك 100 ml ديال الكريمة اللي دفيت، ومن بعد غادي ندير واحد الكاس بارد حتى نخلط، وغنزيد واحد 100 مليلتر ديال الكريمة تاني فوق من الشوكولا، من بعد حتى ندوبو ويذوب مزيان، ومن بعد نضيفو هذيك يعني الكريمة ما تكونش باردة بزاف، يعني في حرارة المطبخ. هادشي اللي كاين. المهم من بعد هاد سميتو غادي نطلعها حتى تولي، يعني غادي نطلعها تولي crème fraîche، يعني على حسب اللي بغيتو. المهم ال matière اللي بغيتو نتوما فيها، يعني ما عرفتش كيفاش نقول لكم، المهم حتى تعجبكم، يعني طلعات مزيان. قبلوا عليا راه اول مرة غنبقى نشرح مزيان مزيان مزيان. صافي البنات، هنا هاد الكاس ديال الكريمة حتى هي 100، يعني في مجموع 200 مليلتر ديال الكريمة مع هذاك 100 غرام ديال الشوكولا بالحليب، شوكولاتة riche. صافي غادي نخليها نحركها مزيان، ومن بعد نديرها في المجمد حتى تبرد مزيان، وندير لها السلوفان هكا باش على الوجه ديالها باش ما يقطروش فيها الماء وتخسر لينا، وغنحطها حتى تبرد مزيان. من بعد عاد غادي نجبدها ونطلعها على خاطرها. صافي المهم انا كنشرح لكم باش تجيكم ساهله، ونحاول ما امكن نبسطها لكم، راها ساهله غير يعني خاصك غير تطلقي فيها يدك. انا صراحة انا يلا وليت كنتحلم لهذا الشيء، يعني كندخل نتفرج ونشوف يعني كيفاش. مهم هي الواحد غير يبدا، الصعيبه غير الفدية فاش كتبداي كتكون صعيبة، ولكن من بعد يعني غير مثلا هكا خصك توجدي ليها من قبل شوية، حيت كتاخذ الوقت بزاف صراحة. هي في الاول راه كتشوفي فيديو كتشوفي المونتاج دغيا وهذا كتقولي راه ساهله نوض نصايبها في ساعتين، ولكن في الواقع راه كتاخذ الوقت. صافي هنايا غناخذ داك سميتو ضروري من يعني ضروري ما نغربلوه الدقيق. وناخذ spatule هكا ونبقاو يعني غير بشويه. راه انا غير دابا مع المونتاج، اما انا راه كندخل داك الدقيق غير بشويه، يعني باش ما تهبطوش داك البياض، حيت تبارك الله راه البياض طالع، يعني كيطلع مزيان. الا طلعته مزيان كيطلع. صافي غادي نبقى بحال هكا نستمر في الخليط هكا، شوفوا، ومازال يعني تخلطوا حتى يتجانس. وراه من بعد ملي كيدخل في الفران كيذوب داكشي مع بعضياته، وصافي كتولي يعني كيطلع. المهم هاد الطريقة ديال اللي عطيتكم ناجحة 100%. انا اول مرة جربت الجينواز، وهادي هاد الجينواز بحال هكا اللي كتكون طالعه. وهاد المهم هاد الحيلة هادي درتها انايا، خديت غير ال moule صغيور، عندي غير هذيك القطاع الدواره ما فيهاش حتى القاعده. درت في القاعدة السولو هذا papier cuisson، ودرت هذا تا papier cuisson تا من الجناب، باش هكا نخدعوها بان زعما راه ال moule طويل مازال خاصها تزاد. صافي المهم وطلعات الصراحة ملي درت هاد اللعيبة هادي طلعات، يعني طلعات فوق، فوسات الحجم ديال ال moule وطلعات الفوق. هانتوما غتشوفوها. المهم كتاخذ البنات ما بين 45 حتى 50 دقيقة على درجه 170 فوق ولتحت. المهم هنايا جبت la crème ديالي من الفريكو ودرتها تطلع. شوفوا البنات هنايا الجينواز كيفاش جات زوينة، خلوها حتى تبرد. المهم دابا غادي نبدا معاكم واحد المملحات ب les toasts ساهلين وزوينين زوينين. انا هنايا خسارة كان عندي ال toast déjà في ال congelé وجبدته وبحال كيتفرتت شوية، وصراحة ما عجبنيش في الخدمة، ما قنعنيش، يعني الخدمة ديالو ما قنعتنيش. المهم اول حاجة شديته هو كديروا بحال هكا كطلقوه بالمدلك، وقبل داك الزيتون اللي شفتوني حيدت ليه العظم ودرت معاه شوية ديال الزعتر ودرت معاه شوية زيت العود والثومه وطحنتهم. صافي وغادي ندهن بهم. الصراحة كيجي زوين بزاف بزاف، جربوا هاد القضية هادي زوينة. هاد الزيتون بحال هكا ديروه مع الجبن وتاكلوه حتى في parisienne، عرفتي راه كيجي زوين والله العظيم. و surtout كيكون هذاك الباكيت ديال، انا صراحة كيعجبني باكيت ديال كارفور، داك parisienne ديال الخميره بلديه وزنجلان اللي البنات كيحمقني انا، كيسطيني، ومع املو ولا مع الفرماج confiture. المهم هادشي اللي كاين. هنايا خديت كيري، ممكن تاخذوا جبلي اي جبن عندكم، انا كان عندي كيري ودرتو. هنايا خديت الفرماج، هذاك الفرماج انا كيعجبني حار، انا واخا ما كناكلش الحار بزاف ولكن هذاك كيعجبني، كندير غير شوية مع هذا حتى في ال parisienne كنديرو حتى مع البيض وهذا كيجي زوين. انا ما كناكلش الحار بزاف ولكن كيعجبني غير شوية، كندير غير شوية. صافي هنايا درت الطبقة ديال هذا گوده ديال الكمون وهذاك الفرماج ما عرفتش شنو سميتو، المهم فيه الحرور، وزدت الطبقة ديال هذا. ومن بعد غنحيد الحواشي وغنقطعو طريفات مربعين، ممكن تقطعوه الشكل اللي بغيتو، ممكن ديروه نص، المهم على حسب نتوما. انا باغا زعما ندير شي بلاطو هكا صغير، يعني راه كنت مزروبه وايدي في ايد خو، ايداش كيقولوا ايدو في ايد خو، نجري ما نتلفت. صافي عرفتو. صراحة هذا النهار هذا اللي كنت كندير فيه هادشي عييت، ما نكذبش عليكم، بغيت نقول لكم راني عييت فاش كنت كندير هادشي ديال بصح، حتى ولا كيشدني تعنكش حتى من ظهري، من عنقي والفوق، عرفتي تعنكشت. يعني بنادم ما يقويش عليه الخدمة في نهار واحد، الا كنتي باغا ديري شي حاجة ما تقويش عليك خدمة، ديريها في يعني كل حاجة وجدها في وقتها. صافي هنايا كشفتو كون كان الطوست ديال يعني ما مكونجليش غادي تقطع معكم بسهولة، ولا كان حتى الا كان شي موس يعني حريفي، يكون حريفي ديال بصح، موس اللي يكون ماضي. انا قطعتهم مربعات هكا زوينين، و les cure-dents هذوك les cure-dents ديال الشوا وهذا قطعتهم ودرت فيهم ال cerises. ممكن ديروا فرماج مربع، ممكن يعني فرماج احمر مربع، ممكن ديروا كاشير، اي حاجة. وحتى هنايا في les toasts ممكن تعمروهم باي حاجة، بالخص، بهذا. Dinde fumée، باي حاجة بغيتو يمكن لكم تعوضوا، يعني تعمروهم. هنايا خديت هاد les cerises ديال هاد الملونين هادو، ماشي غير لون واحد، فيهم الصفيفر، فيهم ليموني، فيهم l'orange، الغوج، المهم مخلطين زوينين، خديتهم من مرجان عجبوني هكا. قولوا لي كي جاوكم هاد المملحات. صراحة انا بغيت نشارك معكم شكيلات اخرين يعني زوينين وفي نفس الوقت كيجيو بحال هكا، ويعني الا كان عندك هادشي دغيا توجديهم، حتى الا كانوا جايين عندك شي ضياف ديال الغفلة دغيا توجديهم وتحطيهم. بحال دابا داك الزيتون اللي بغيتو طحنوه بحالو، الا كان حتى الخضر حتى هو عنده واحد الوصفة اخرى دابا ان شاء الله نشاركها معكم. الا بغيتو ديروه بحال هكا وتحطوه في الثلاجة، يعني تبقاو دوزو به الخبزة ما كيخسر ما والو. توست تقدر يكون عندكم والفرماج يكون عندكم، وهانتوما يعني واجد داكشي sur place، تبقاي ما تحطي تزوقي به الطبيله ديالك. وخدمت حتى واحد الشكل بحال السوشي، عرفتي جاني غيجيني هذا طويل، خدمته ب dinde fumée وخدمته راه هو يبان لكم، خدمته ب dinde fumée وبالخص نفس الطريقة، غير هو درت واحد 4 ديال les toasts ستفتهم ودلكتهم مزيان. المهم ملي يكون عندي توست جديد وهذا غنشارك معكم طريقه مزيان يعني فيديو، يعني نديرو لكم مع شي روتين. هنا الجيلاتين ديالي ذوبته حطيته في مياه باردة، وهنا خديت واحد الكاس ديال الكريمة حتى هي درتها باش ندير الكاناش، دفيتها وصافي. هادشي اللي كاين. المهم هذاك اللوز مهرمش زدت عليه واحد شوية ديال املو ديال اللوز، يمكن لكم ديروا يعني praliné، انا عندي املو ديال اللوز، درت واحد 2 معالق هكا، وجاو زوينين في le goût ديالهم. وخلطت حتى هذا يعني هذاك اللوز طحنته ودرت معاه املو يعني باش يتجمع شوية صافي. وهنا غنبدا ندريسي هذا الكاطو ديالي، غنبدا يعني نصايب فيه. هنايا كنسقيتو غير بالحليب، بغيت ندير القهوة ولكن عرفتو راني تدركت بلا زعما بزاف صافي. هنايا غناخذ هنايا خديت هاد ال poche هذا jetable داير غير درهم، خديته ويعني خدمت به حتى كملت. المهم الطريقة راه يعني طريقه اي واحد كيعرف. كريمة، درت كريمة وطبقه ديال القرمشه، وعاوتاني نفس هذا حتى سالا ليا داكشي اللي عندي اللي كنت خدامه به. هادشي اللي كاين البنات، وهذا جهدي ليكم. وصراحة راه ساهله، يعني غير الواحد غير يطلق يدو شوية، ومن هادي نتعلموا حاجة اخرى ونتعلموا حاجة اخرى تنوليو professionnels صافي. هادشي اللي كاين. المهم انا صراحة انا عزيز عليا نخدم باللوز، اللي بغى يخدم بالكاوكاو يقدر يدير حتى الكاوكاو حتى هو كيجي زوين وكي هذا. غير كيف ما قلت لكم هذيك القضية البنات ديال اللوز من احسن تقلي. وانا الصراحة جربت اللوز محمر واللوز مقلي، انا عجبني اللوز مقلي جاني زوين، وكي يعني في المذاق ديالو كيجي رائع، وحتى حيت معاه مقلي وكيطلق الزيت، يعني هو كيجي ميدم كيجي زوين، ماشي بحال المحمر كيجي شوية ناشف. انا صراحة عجبني الاخر، يعني في la bouche عجبني الاخر جاني زوين حسن. وتا هاد الكاطو هذا جا زوين البنات، والله عجبني انايا جا زوين. مهم انا الكاناش اللي باقي عندي شوية هذاك ال glaçage miroir باقي عندي فيه شوية، هذا باقي يعني خصني نزيد نطلق فيه يدي. شي وصفه اللي تكون سهلة وزوينه. المهم انا تبعت هاد الوصفة ديال الوراق ديال الجيلاتين، خديت 2 وراق ديال الجيلاتين وخديت الكاكاو بودر وهذاك الكريمة، هادشي اللي درت. صافي وذوبتهم. المهم الطريقة راه ما عرفتش واش سجلتها لكم ولا لا، الطريقة راه باينة. المهم وصراحة جاني زوين، يعني غير باقا كنحس براسي باقا ما كنخدموش مزيان. هادشي اللي كاين. المهم الطريقة راه واضحة في الصورة بلا ما نبقى نقول لكم راه في الطبقة وهادي والبطاطا من هنا. المهم صافي تخفت من الهضرة. هادشي اللي كاين البنات. المهم تبعوا الخطوات مزيان وراه ان شاء الله تنجح لكم الكاطو ديالكم. وهادشي اللي درت يعني، وفي نفس الوقت عرفتوا هنا راه كنت déjà درت. عجنت الكيش، عجنت la pâte ديال الكيش، ودرت البيتزا. وصراحة كملت البيتزا ضروري، ولكن الكيش شديتهم ودرتهم في الفريغو صافي وخليتهم، ما قديتش البنات صافي ما قدرتش نكمل، صافي عييت عييت عييت. وحتى دوك les quiches فرديين غادي يشدوا ليا الوقت، قلت صافي بلا ما نديرهم، صافي غادي يعني نحيدهم annuler هم من هذا من اليوم حتى المرة اخرى. المهم كيبقاو في المجمد، كيبقاو زوينين. المهم هذيك الكريمة اللي بقات ليا هي اللي غادي نمسح بها الوجه ديال الكاطو كامل، ومن بعد غندير ال glaçage. المهم يعني تقدروا ديروا glaçage، تقدروا تخليوها غير هكا وتزينوها ب les fraises ولا بسيجار ولا باي حاجة عندكم ديروها. مهم انايا الزواق عندكم حرية الاختيار. وهنا صافي يعني ساليت، بلا ما نبقى المونتاج، بلا ما نبقى يعني غادي يضيع غير الوقت. هنا ال glaçage ديالي درتو فوق هكا، ويعني هكا فوق la crème نيشان، وزينت بواحد المهم تزيين بسيط، هو غادي يبان لكم. يعني قبلوا عليا وقولوا لي كي جاتكم الطريقة، وشاركت معكم. هذا هما الاجواء، هادشي اللي درت، يعني هادشي اللي كاين، هادشي اللي قسم الله درتو و partagé ت معكم هكا باش اللي عندها شي عيد ميلاد تستافد، علاش لا. وهذا هو البلاطو ديال المملحات كي جاكم. بيتزا البنات جات غزاله، شوفوا يعني راه كياكل، جات غزاله البنات. حتى هي شي نهار غنشارك معكم بيتزا العجينة وهذا و les ballons، هادشي اللي درت. وهذه هي الكاطو. من بعد ما كملت يعني درت هذاك، خديت هذيك الشميعه هكا، وخديت داك اللوز وهرمشتو هكا ولحتو حتى في الجناب. المهم كي جاتكم الكاطو قولوا لي. المهم قبلوا لي، انا راني يلاه مبتدئة ماشي زعما حريفيه. خديت حتى في الجنيبات ديال الطبسي هذاك يعني داك الاصفر، هذاك اللعيبة، ديك الكرتونه حتى هي بغيت زعما ندير فيها، درت فيها الشوكولاط هكا، هذاك ال glaçage، وحتى هو درت فيه هذاك الكاوكاو باش هكا تجي زوينة. ما عرفتش واش المنظر جا زوين ولا لا. المهم كنتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساونيش البنات من partage و les likes البنات باش هكا القناة تكبر وتزيد تكبر ويتعرفوا على ناس جداد وتكبر العائلة. المهم هنايا كنبغي نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.